السلام عليكم. بون اليوم عندنا اونور 6 بروبليم ميكرو و دي فوا الباتري تطفى دان سول كو. بون اون ا شونجي الباتري مي لو بروبليم ريح تو طون مي لو ميكرو ne fonctionne pas. Par contre le micro تاع la face cam تاع caméra selfie fonctionne mais micro تاع communication ما بليطو ما نقدروش كي نهضرو ما يسمعوش. بون دونك راح نشوفو سو ميكروسكوب واش كاين. بون راحو نشوفو بلي واش كاين. التليفون هذا تشابه je sais pas. توجور شوف بالعين قبل ما تبدا دير كاش حاجة، شوفو بالعين توجور. تشبيه هذيك باش نشوفها كوندنساتور هذا ماهوش نورمال. قلنا بالعين ديجا ويبان بون بوزيسيون ديود عندكم ملتيمتر الفوق فوق الفتلي عندكم الفوق على ضربة. هنا عندي كي دوبل زيرو تسمى شورتد تو ذا جراوند. جونا راح نشوفو المخطط واش هو يقول. نديكم المخطط اونور H6 هاوليك هاوليك. راح نشوفو كاباسيتور هذا وين راح كاباسيتي واش يقول. كاباسيتي سي 2107 سي 2107. نحلو الشيما ونحلو هذاك نديرو سيرش سي 2107. سبيكر واش قال لي هنا
مايك ريسيفر هاوليك أو خرجنا هنا دوكا تشوفو واش هو يقول فوالا دونك shorted to the ground هذا سي 200 سي 2107 عنده رجل في الارض to the ground ورجل في البوزيتيف وين تروح لل 2101 vers باور مايكروفون. تسمى هاد كوندونساتور دو فيلتراج راهو رايح لاليمونطاسيون تاع الميكرو اوتوماتيكمون. على جال هذا كان يدير لنا بوتلو في التليفون. نعاودو نتيستيو نديكم سان دو طروا تفتكر. نعاودو نشوفو جراوند دونك ان شاء الله يكون غير هذا. فوالا جو نشوفو continuity the ground واو لي كوندونساتور مشطف. اش كيفاه واش نديرو هنا ما نسخنوش لي فيديو ما نسخنوش واش نديرو نخدمو غير بالفراسودي. سيو ما نسخنوش on va l'enlever carrément. بسم الله. الكوندونساتور هادو معجبونيش انا واش ندير نمونطيو. بون ليكيب سمحولنا غبنا عليكم بزاف هاد الايامات. كنا نقراو كنا نكملو في قرايتنا هايدو كيما شفتو فيديو درناهم مؤخرا. درنا فيديو على الالكترونيك فوتو باسكو راني زدتها كوم برونش في ما سبيسياليتي مالغري جو في لا ميكرو سودور. حبيت نزيد برمجة الكمبيوتر تاع السيارات تسمى لا بروغراماسيون دي اسي كالكيلاتور فوتو. دونك اجوتيتها في القائمة تاعي في لا ليست تاع لي زاكتيفيتي. اجوتيتها. تحياتنا خويا موح على بالي رانا غايبين. فوالا نديرولها ان بتي نيطواياج بالحوجالة. نعرف الحوجالة لاباك لي الحوجالة.
رجعنا. طبق الحاجة اللي ما نحطهاش ليها في ريباراسيون شحال يتبحر. Voilà, donc c'était un petit condensateur grillé à la masse. كان داير المشكل هذا. السلام عليكم وفي الحلقة القادمة إن شاء الله. يعطيكم الصحة.